اليمن تفاجئ العالم بضربة مدمرة، وإسرائيل في صدمة. شهدت الأيام الأخيرة تصعيدا خطيرا وغير مسبوق في وتيرة العمليات العسكرية بالشرق الأوسط، حيث وسع الحوثيون نطاق استهدافهم ليشمل مدينة تل أبيب التي باتت تتعرض لهجمات صاروخية شبه يومية من اليمن. في المقابل تجد إسرائيل نفسها في موقف حرج، إذ كانت تأمل أن تؤدي ضرباتها الجوية الأخيرة، وخاصة الضربة الأولى التي تباهت بها كثيرا، إلى ردع الحوثيين، غير أن هذه الهجمات لم تحقق الأهداف المرجوة، حيث استمرت القوات اليمنية في تصعيد عملياتها بشكل أكبر، متحدية الضغوط العسكرية والسياسية الإسرائيلية والدولية. اليمن يطلق معركة الرد الأكبر، والصواريخ تمطر تل أبيب. في إعلان مفاجئ أعلنت القوات اليمنية بدء معركة الرد الأكبر، التي جاءت ردا على ما وصفته بالعدوان الإسرائيلي الأمريكي المستمر على المنطقة. وبحسب مصادر عسكرية، أطلقت مئات الصواريخ الباليستية اليمنية نحو تل أبيب ومدن إسرائيلية أخرى، مما أدى إلى اندلاع حرائق ضخمة في مفاعلات النقب، وسط حالة من الذعر بين سكان تل أبيب والمناطق المحيطة بها. وفي بيان رسمي صادر عن جيش صنعاء، أكد المتحدث العسكري أن القوات اليمنية استخدمت صواريخ متطورة من طراز ذو الفقار وفلسطين، القادرة على تجاوز أنظمة الدفاع الجوي الإسرائيلية وضرب أهداف استراتيجية بدقة عالية. وأوضح البيان أن